مرحبا guys, welcome back to my YouTube channel. للعالم الأول مرة بشوفوني، hi، أنا اسمي تريسي. فيكم تكبسوا هون كبسة تحت بتساعدكم انه تقدروا تشتركوا بقناتي، وكبسوا كمان الجرس كرمال تعرفوا أنا كل أيمتى بنزل فيديو. ما رح أجبركم، بس إذا بدكم اعملوا subscribe. اليوم عملت هيدا ال makeup look يلي هو inspired by the makeup artist شربل الحاصباني. شفتها على الموديل وحبيته كتير، جربت قد ما فيني اعمله، بس بذات الوقت حطيت ال touch تبعي. اذا حابين تعرفوا كيف بتقدروا تعملوا، خليكم عم تكفوا تحضروا هيدا الفيديو. خلينا نبلش. انا عملت اول عين off camera، هلا رح اعمل هيدي العين معكم. حطيت powder هون كرمال علم exactly وين بدي ال eyeshadow يوقف. اكيد فيكم تحطوا تلزيقه او فيكم تعملوا اللي حيلا شيء انتم بترتاحوا فيه، بس انا للصراحه ما بحب احط تلزيقه كرمال ما لزق وشيل، خصوصا انه جلده العين هي كتير رقيقه. هلا رح اخذ من Urban Decay Booty Call، رح احطها all over the crease، واذا بدكم فيكم داروها شوي لبرا. على الموديل حطيت لها هيدا ال blue eyeshadow. انا رح اخذ من palette Urban Decay Born to Run shadow اسمه Radiant. رح اوز brush MAC 195. حطوا ال eyeshadow بطريقة الطبطب، ما تعملوا blending، ما تعملوا swipe، كرمال يطلع عنا هيدا اللون القوي. رح احط ال eyeshadow على جفن المتحرك. ما تقربوا ال eyeshadow على دمعة العين ولا على اول العين، okay؟ اتركوا شوي فراغ لانه رح نحط لون تاني. حطيت ال eyeshadow على جفن المتحرك. حسب الصورة في شوي eyeshadow على ال crease، بس it's very much blended وكتير faded. يلي رح اعمله هو انه رح اخد a blended brush يلي هي من Morphe M433. رح جرب اعمل blending لل color على ال crease. اعمله blending بطريقة كتير خفيفة. رح ارجع زيد اللون على الجفن المتحرك، بما انه عملت blending so اكيد بيكون خف. بما انه تركنا زاوية العين واول العين شوي فاضية، رح ارجع على ال palette تبع Urban Decay، رح احط Breakaway وشوي Black. رح ارجع اقطع ال brush شوي عليها كرمال ما يطلعوا شقف شقف. بما انه خلصت هيدي العين، رح نظف كل شي fallout صار على عيوني. رح اخد Garnier Micellar Water، هيدا my favorite makeup remover. رح ارجع على ال palette تبع Urban Decay كمان مرة، رح اوز Hell Rise. So رح احطه على منطقة الرمش من تحت. هلا خلصت منطقة العيون، رح احط ال foundation وال concealer تبعيتي. رح احط lip balm من Clarins برقم 4 Candy. رح احط concealer من Benefit Boi-ing برقم 6، بيعطي coverage كتير حلوة.